يا ابويا. للناس الفقراء. كان داخل راسي والله من الوادم الفقراء راسي يعني. ها. والله دحينا قلنا ان شاء الله الله يخليهم والله يسعد حالهم، والما عنده مزرية الله يعطيه. اي كان شنو بعد؟ كان بعد شو تريد؟ يده شلون رحت للدكتور من قلتي له انا مريضه، ايش قال لك هو؟ قلت له دكتور. اي. انا مريضه وهذا اللي يعني وهذا اللي يعني، كان غير دكتور لون عليه. اي. قال انا دكتور وانت دكتورة. قال لك ادعي لي؟ يا ذاك علي. اي شلون؟ ذاك علي شحلاته، وانه من يقعد ايش كثر يسولف علي. قلت له انت ماخذ بعدك؟ قال لي بعدني. لا من قلتي له دكتور انا مريضه. دخلنا نسولف لك غير. يلا سولف فيها. اي قال انا بعدني. قلت له ليش؟ خاف انك عاشق يا مدهور. ضحى. قال لها لا. قلت له لا عويشك ان شاء الله تاخذ يا علي، ان شاء الله بخير الله وعلي تاخذ مرادك. شو ما طولنا منزل. لقيت اخوه قال لي علي خذ عشيشته. يا قلت له تغيري قصري شلون؟ ضحك. وشلون قال لك؟ قال لك انت قلتي له مريضه وراسي دايخ. قلت له انا مريضه وراسي دايخ ومعدتي. قال لي شو اسوي؟ قلت له تغير طيبني لو لا كنت طبيب لو مش طبيب. اقول لك ومن قال لك ما تدعي لي كان قولي له خوف ادعو الروح وطيبها. اي هذا هم قال لي خير وايد هم قالوا لي. والدكتورات من ترحيلهن؟ قال لك قال لك انت ما لا الدكتورة واحدة منهم قالت انا بعدني ما ماخذه. ايه ثم قاصد شنو هاي؟ رمي. صقد. ها؟ صقد. شنو؟ صقد رمي؟ اي. دكتورة. اي. قالت لي ما ماخذه. اي. قلت لها غير عويشتي. ضحكت قال لي تدعي لي هسه. ايش دعيتي لها؟ ايش قلتي لها؟ قلت لها ادعي لك يما انتصر العراق. اي غير بس تعادلوا. عادلوا. اي. يا ايش دعيتي لها والله من قلت؟ دعيت لها وضحكت وحبتني براسي. اي. قلت لها ان شاء الله تاخذيني ومنا للولد الصالح، بس مش تسوين هذا ورحت لذاك. كتبت عليها ضحكت لنا كلهن. والله وحدة حبتني بقصتي. ايه. قالت لي انا